وتاخر هذا. نريد نطلع للطوبه وهذا لهسه ما جاي. خل ادقن عليه شوفنا وين صار. الو ها حيدر وينك؟ هلا علاوي، جايك. يلا هاي هي منتظرك، يلا يلا. اوهو هسه انا هم تاخر، صار لي ساعة منتظره. هسه انا هم صدق خلي شوفنا والله دام ماكو خليه وروح. وهذه اجي. هلا علاوي، شلونك؟ شلون صحتك؟ شلون اخبارك؟ سريع نروح الملعب لو نقعد لنا شوية هنا؟ شوي شوي. يلا شوية. اقول لك حيدر، بسوي لك سالفة. هذا يوم يجينا كله وسخ يلعب ويانا طوبة. ياهو. هذا ولد اسمه ابو حيدر صاحبكم، انا ما إيه. ارتاح له دوم. ليش؟ ما ارتاح له، يدري وسخ ما ادري شنو، حتى اهله ما يرضون بشيء. كيفك بعد؟ خليه يولي. أنا وياك. واذا اجانا هسه غير تقايل خليه يجي هسه. عادي نحاكيه. ايش تحاكي؟ نقول له لا تمشي. اي خليه يولي ما يفيد. هاي هي. هاي هاي هي. صبري يا حمود عبد الله يجي لو ما يجي؟ قال له هسه شوية بعد واجي. يعني راح يجي علينا هنا؟ اي راح يجي. السلام عليكم. عليكم السلام، هلا حمودي. شو تطلعون للملعب؟ لا. حمود عندنا شغله هسه شوية ونجي. يلا حط على قدامكم ما تتاخرون. يلا روح شوية روح ونجي. شوية ونجي. يلا. هذا هسه انتظر هذا ابو حيدر خاف انتظره. اي يطلع ويانا. هو يطلع؟ هم يطلع؟ اي هم قال لي. يلا ركز هسه يجي. نريد نحاكيه احنا ما نريد. السلام. عليكم السلام، هلا ابو حيدر. لا اقدر اخذ من الملعب. على ليش لما اطلع انا شقير فقير والعب وياكم يوميا ليش؟ لا ما تطلع، هو التحداه ما عندي. هو انت حدا ما انت غير صاحب حيدر، مو صاحبي. لا ليش تكون ما اطلع صاحب. وياكم؟ يعني قلبتوا علي غير انا صاحبكم الاولي. انت ما عندك فلوس تشتري حذاء، ما عندك فلوس تلبس لك هدوم. يا راح تلعب اجيب طابة لك وينك هدوم وين ولا الطابة؟ تجي ويانا. لا خطيه لا تضحكي هاي. ايش فيك هسه؟ ما تلعب ويانا طوبة، روح شوف لك غيرهم. ليش؟ انت مو يعني مستوانا أنا حتى تصير صاحبكم صاحبنا، مو الأولي مستوانا يعني. حتى تصير ليه؟ مع صاحبنا. الاسف عرفتوني لوحدي. مو مستوانا. يلا حدا يلا قوم مشينا هذا واحد يلعب. انا رايح. ما تطلع ويانا. هذه هذه انا. اكفى ليش هيك؟ مو اخوكم؟ ليش تقتلون؟ ما ادري. بو خطيه ليش هيك؟ ما ادري يلعب ويانا هذا وسخ. ما يلعب لا ويانا لا وسخ. غير اخوكم، انتم تلعبون سوا واخوان وربيع، ليش هيك؟ اعتذروا مني وبعد لا تعيدون هنا وانتم ربع، مو دوم هيك تتعاركون غير اخوان. ما اريد ما اريد ما اريد. ما اريد لا يطلع لا ويانا. اخوكم هو اخوكم. ما اريد يلعب ويانا. اعتذروا مني؟ لا اعتذروا ما مني. نعتذر. لا اعتذر منه على الشيطان. لا، لا. اخوكم هو. اعتذروا مني. خير. لا لا. ما اريد يلعب ويانا طوبة، هو حتى حذاء ما عنده، هدوم ما عنده، وسخ. عادي. كان يشتري حذاء هذا يجي. حتى لا، فقيرة، لا، حتى لا. فقيرة. حتى لو فقير، حتى مو لو مستوانا. لا حتى لو فقير انتم اخوان. يلا حبوا السلام عليكم.